انت بس تخيل لي الطعم، لحمه بعجين تركيه وياها شيش تكه حبل ظهر تركي، وراح تصير اطيب ساندويتش. تكه ذايبه ذوب لان هي حبل ظهر. ليمون، بس باوع لي السلطة التركيه. تكه ذايبه ذوب لان هي حبل ظهر. ليمون، بس باوع لي التركيه. لك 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 عدهنها. اللي ما يعرفني، انا الشيف علي ربيعه، صاحب سلسلة مطاعم بي اكس، ويوميا انزلكم مشروع جديد ووصفه جديده، وهذا المشروع ما موجود بالعراق، سووه وراح تطقون طقه.